أحبابي في الله، إخواني أخواتي، بناتي أبنائي، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير، صحة لاباس، كلشي بخير وعلى خير. عواشركم مبروكة، تعوشروا وتعاودوا إن شاء الله بالصحة والعافية والهنا والزيادة في الرزق والهداية لوليداتنا ووليداتكم وليدات المسلمين يا رب يا رب يا رب. إخواني أخواتي، اليوم إن شاء الله بغيت ندير رفيسة وبغيت نشاركها معكم. ماشي قصدي باش ندير معكم رفيسه، راكم كلكم كتعرفوا تديروها. بغيت نوريكم الطريقه اللي كندير لتوفير الدجاج باش كيكون عندي في الثلاجه. فين ما كنشري الدجاج كنخلي واحد الفخيط صحيح، كنخليه في الكونجيلاتور. وقت ما شريت الدجاج كنخليه في خيط صحيح حتى كيتجمعوا ليا 5 6 كل مره شحال كيتجمعوا ليا. اما كندير بهم رفيسه بحال هكا، اما كنديرهم طنجيه. اليوم ان شاء الله بغيت نديرهم معكم رفيسه ان شاء الله، وكنتمنى من الله تعجبكم وتنال رضاكم، والله يعاونكم ويسهل عليكم، وهاني معكم ان شاء الله. عندي البصله مشلضه رقيقه، واحد 2 بصلات مويان شلطتهم رقاق، ها هما هي. وعندي واحد 5 البصلات تا هما مويان قطعتهم هلاليين رقاق. هادشي راكم كلكم كتعرفوه تبارك الله عليكم. عندي البزار، عندي البزار كتير شويه، غنكثر البزار هاد المره شويه. عندي سكينجبير ما كثرتوش بزاف. عندي الخرقوم، عندي المليحه، عندي السمن الحار، وعندي شويه ديال المروزيه ما كنديرهاش في الاول مع التقليه، كنخليها حتى الاخر. عندي القزبر اليابس، وعندي زيت العود، وعندي شويه ديال الزعفران الحر. غادي نبدا معكم على بركه الله. غادي ندير البصيله هي الاولى ان شاء الله. ندير بصيلتي هاد المشلضه هي الاولى، وغادي ندير الدجاج تقلى ليا مزيان تقريبا ويطيب في هاد البصيله اللي مشلضه. عندي هنا كنت موفره 5 ديال الفخيضات. كل مره فين ما كنشري الدجاج كنقطعو طاجين، كنوفر واحد الفخيط كنخليه صحيح. كيف قلت لكم هاد الفخيضات هما اللي كندير بهم. غندير عليه واحد شويه ديال البصله من هاد اللي مقطعه غليظه بحال هكا، وغنخلي شي لاخر حتى كندير الدجاج عاد نسد عليها في الكوكوط ان شاء الله. كندير البزار كيف قلت لكم، راني كثرتو شويه البزار. سكينجبير غير الجهد، لان الرفيسه ما كتبغيش السكينجبير بزاف. حنا من قبل ما كناش كنديروه كاع، كنديرو غير البزار. الخرقوم تا هو كثير شويه، معلقه كبيره. الملحه غندير عندي هنا كثيره شويه، غادي ندير غير الجهد ونخلي حتى نبلل طيب لي البصله ونبلل عاد نديرها. السمن ان شاء الله حتى هو غادي نديروه، ها هويا. كيف قلت لكم المروزيه غنخليها حتى الاخر. قزبر اليابس وزيت العود ان شاء الله. وغادي ندير طنجرتي تقلى، الكوكوط ديالي تقلى ان شاء الله. غادي نديرها تقلى ان شاء الله. احبابي طاب الدجاج، ها هويا. طابوا لي الفخيضات تاع الدجاج اللي كيف قلت لكم راني كنوفر هاد الفخيضات تاع الدجاج. فين ما كنشري الدجاج كنوفرهم. ها هو طاب، غادي نحيدو، ما غنخليه شاي. لحقاش الا خليتو غيتفرتس ليا. من بعد ما حيدت الدجاج من الكوكوط درت عليه واحد الغرفه تاع المرق، وغنشعل عليه الفرن الصغير ونقص عليه باش يبقى شاد ليا السخونيه. ها هو كيف شفتوا معايا. غادي نديرو فوق الفرن الصغير ونقص عليه ونخليه. هاد غادي ندير هاد البصيله ان شاء الله. طيب غنسد على الكوكوط باش طيب. غندير البصيله ان شاء الله طيب، وغنزيد عليها ان شاء الله القريش تاع الماء عندي طيب وجداه. غنزيدو على هاد البصيله ان شاء الله.
نجهد عليها البوطه باش وغنهز من هاد المريقه، غنهز منها فاش نطيب العدس. العدس ما كنطيبوش انا مع المرقه ديال اسمو باش ما يطلقش ليا الكحوله في، كنطيبو بوحدو. كنهز مريقه من الكوكوط بحال هكا، كنديرو الطيب. شوفوا معايا ها هو العدس ان شاء الله. نديرو الطيب. انا درت رفيسه بلديه، ما درتش هاد الرفيسه الموديرن اللي بالبيض والبيض تاع السمان والبيض، درت رفيستنا العاديه البلديه. كيف قلت لكم انا مرتكم ظاهره راني كندير داكشي العادي ديالنا اللي موالفين كنديرو، ماشي هادشي بريستيج تبارك الله وهادشي ديالكم نتوما اللي موديرن. غادي ندير ان شاء الله العدسات يطيبو ونصب. غنصب كوكوط على البصيله طيب ليا حتى هيايا. من بعد ما طاب لينا الدجاج وطاب لينا العديسات ان شاء الله وطابت البصيله مزيان، غادي نوريكم نشارك معكم كيفاش كنقطع الرفيسه ديالتي. كندير القراده، كندير واحد الشنويه ماضيه، كنقطعها بهذا الشكل هكا شويه خلطوا على سباكيتي. كتجي طويله بحال السباكيتي كتعجب الوليدات. انا دائما كنلعب على النفسيه تاع الوليدات الصغار، واخا ما عنديش الدراري الصغار، عندي واحد بنتي وبنت اختي كثار من الدراري الصغار، الا ما كانش حاجه زوينه ما ياكلوهاش ليك. ها انتم شوفوا معايا ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا غادي نسقيو هذا الرفيسه ان شاء الله ديالنا. انا ما كنديرش كلشي في دقه واحده، كنبدا نسقي بشويه بشويه. هانتوما معايا ان شاء الله. غنعاود لكم واحد المستعمله على ديك الرفيسه. حنا كنقولوا تريد، حنا كنقولوا تريد، ما كنقولوش رفيسه. واحد السيده كانت خدامه بكري، كانوا الناس بزاف كيخدموا عند النصارى، كانوا في عهد ملي كنا حنا صغار. وواحد السيده دارت لهذوك النصارى اللي خدامه عندهم، دارت لهم رفيسه. ملي دارت لهم ديك الرفيسه عجباتهم، هو يدوي لها مول الدار قال لها شوفي غفسه، قال لها زعما عاودي لنا هاد الرفيسه غفسه. وهي تجي عند صحاباتها وفي العشيه وهي تقول لهم واش عرفتوا التريد اسمه فرنساويه راه اسمه رفيسه. هو راه قال لها غفيسه، وهي تقول واش عرفتوا التريد اسمه فرنساويه راه اسمه غفيسه، اسمه رفيسه. كنتمنى من الله تعجبكم الرفيسه ديالتي وتجربوها. هذه الطريقه ديالي انا في الرفيسه، كندير بحال هكا وكنخلي المرق باش يدخل بس لتحت، باش يرجع لتحت، باش ما
كندير كنعاود ندير العدس، ما كنديروش غير من الفوق، كندير باش يجيني في الوسط في كلشي في الجنيبات. انا ما كنشوفش مزيان، سمحوا لي، راني بعض المرات غير كنضعق كيف كيقولوا لحقاش العوينات على قد الحال، والبنات موالفين كيعاونوني شويه، ما كيعرفوش يديروا لي هادشي. مريم بنت اختي وابنتي وفاء ما غيديروش لي هادشي، هاد العصريات يلا كيعرفوا يديروا لومليت. الله يصاوب ليهم، الله يهديهم، الله يسهل عليهم، والله يسقم سعد النيات جميعا. غادي نزيد هاد الشويه اللي بقى ليا. كيف قلنا العديسات هاد العديسات طيبين من طبيعة الحال في المرق ديال اللي زيت من البريمه ولا من الكوكوط. غادي نخوينيت هاد المريقه هنايا. احبابي في الله، هذا هو الشكل الاخير تاع الرفيسه ديالتي، رفيسه بلديه ديال الشافات ديال والدينا ديال زمان. كنتمنى من الله يعجبكم، وكنتمنى من الله تجربوا هذه القضيه تاع تجميع الفخيضات، راه كينفعوكم حتى جاو ضياف وما كانت عندك حتى حاجه في الدار كتجبديهم كتقضي بهم. وشكرا، وكنتمنى تكومونطيو ليا دي كومونتير زوينين، وديروا لي واحد البصمه، وديروا لي ابوني. وشكرا شكرا شكرا، الله يعاونكم ويسهل عليكم ويوقف لكم عباد الصالحين في طريقكم يا رب يا رب يا رب.